على 55 جنيه 55 جنيه لحد 6 اكر زي ما انتم شايفين على 55 ترنج كامل ب 85 جنيه بقى وش وظهر زي ما انتم شايفين ده ب 100 جنيه دوبيكا ب 55 جنيه ده ترنج سوفت خروج على 55 جنيه حلو دي معانا على 75 جنيه ب 55 جنيه حد معانا 60 جنيه ده على 120 جنيه ده ب 95 جنيه دي معانا على 110 ب 60 جنيه رجالي من دول عامل معانا 200 جنيه 55 لحد 5 دول عامله معانا 85 جنيه بقى ورا وقدام ب 70 جنيه 30 جنيه 75 جنيه تسلم ايديك زي ما انتم شايفين على 85 جنيه هوت شورت شورتات كتير ما جاتش يا جماعه 45 لحد 5 اكس النهارده ب 75 جنيه لحد 80 ده سمول ولحد 3 اكس ب 75 110 سوسته ب 60 جنيه وده الجامبو على 25 جنيه الوال من دول ب 55 جنيه 25 ترنج كام 145 جنيه جيب 100 عرض على 100 جنيه ده معانا ب 55 جنيه وش والظهر يا جماعه على 135 135 جنيه طبعا وش معانا على 100 جنيه تلبس بيك سايز ده ب 200 جنيه لحد 60 جنيه لحد 3 اكس 45 جنيه لحد 2 اكس اقطان ده طقم خروج يا جماعه ب 135 جنيه الفانكي ده على 55 رزق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد ازيك يا استاذ محمد ايه الاخبار وايه الاسعار زي ما هي زي ما هي ما زدناش الحمد لله هنبدا بايه معانا ده تيشرت عامل 55 جنيه ده بيك يا جماعه بكل الوانه على 55 جنيه ده مقاس واحد اللي هو يلبس ايه اكس لارج تمام عشان بس للعلم تمام على 55 الوانه كلها متاحه زي كده برضو 55 ده بيكا برضو يا جماعه حفر زي ما انتم شايفين على 55 جنيه. تمام برضو الوانه كلها موجوده وان سايز دي زراير برضو 55 جنيه ده معانا برضو بيكا ب 55 جنيه النهارده جنيه بس اللي هو يلبس ايه لارج اكس لارج تمام عشان للعلم اللي هو الوان سايز ده عامل 60 جنيه ده قطن عامل معانا 60 جنيه ده برضو مقاس واحد برضو نفس المقاس يجيب اكس لارج على 60 جنيه بس قطن في حاجه زي كده برده عامله 60 جنيه ده بيكا يا جماعه زراير ب 60 جنيه بصي يعني. تمام الاسعار دي قطعي وجمله سعر واحد لكل متابعين يوميات مكه تمام في حاجه زي كده اوفر سايز ده اوفر سايز الجمال ده كام 70 جنيه ده ب 70 جنيه اوفر سايز يا جماعه اطباع ورا وقدام ب 70 جنيه حلو قوي ده برده ده يجيب 2 اكس ايوه لان مقاسه مرتاح حاجه زي كده برضه عامله 55 جنيه بيكا يا جماعه ب 55 جنيه حفر زي ما انتم شايفين على 55 55 جنيه تسلم ايدك تمام في حاجه زي كده يا جماعه مقاسات دي زهره بقى يا جماعه لحد 2 اكس تمام دي قطن ده مقاس ميديوم بتاعها ده الميديوم موجود منها لحد 2 اكس يا جماعه وعامله كام النهارده 75 جنيه دي النهارده ب 75 جنيه لحد 2 اكس بالوانها برضه بالوانها كلها تمام في حاجه زي كده دي بيكا برضو يا جماعه دي عامله 60 جنيه دي بيكا بسوسته ب 60 جنيه برضو تجيب معانا ايه اكس لارج أيوه. والخامه البيكا الطريه بالوانها كلها متاحه تمام في ايه تاني معايا زي كده برضو زهره دي زهره برضو حلوه يا جماعه طبعا ورا وقدام تمام دي عامله 90 جنيه دي ب 90 جنيه طبعا ورا وقدام زهره يا جماعه قطان في حاجه زي كده يا جماعه قطن خالص تمام دي عامله 110 دي ب 110 قطان لحد 2 اكس تمام تسلم ايديك لحد 2 اكس عامله معانا 110 تمام في حاجه زي كده يا جماعه اوفر سايز دي اوفر سايز بكابيشو كده تمام كمان دي لوكسيات يا جماعه دي لوكسيات كم معانا 2 اكس تمام وسعرها عامله 145 جنيه دي ب 145 جنيه بكابيشو يا جماعه على 145 حلو قوي قطن هي الرسمه دي بس الرسمه دي بس بس الخامه تحفه برضه اوفر سايز دي اوفر سايز ايوه لارج اكس 2 اكس وعامله كام 135 جنيه 135 ادينا ظهرها كده يا استاذ محمود ب 135 جنيه طباعه وش وظهر يا جماعه اوفر سايز كل الوانها متاحه على 135 في حاجه زي كده برضو تمام لارج اكس 2 اكس وسعرها سياده يا جماعه 135 جنيه 135 لحد 2 اكس اقطان حلو قوي تسلم ايدك في حاجه زي كده برضو ب 135 جنيه عايز اقول لك اللوكس اصلا الاثنين بتاعه يلبس ثلاثه ايوه لان ده اكس لارج يجيب اثنين مرتاح وكل ده ب 135 جنيه تسلم ايديك في حاجه زي كده سوفت دي اللي هي الفانكي بيقولوا عليها فانكي عامله كام؟ بدوس البس يا جماعه تمام 135 جنيه 135 جنيه الفانكي الشبابي تمام تسلم ايديك ابيض واسود يا جماعه ابيض واسود بس تمام حاجه زي كده برضو الجمال ده برضو كان معانا الاوفر سايز 135 جنيه 135 جنيه طباعه وش وظهر يا جماعه على 135 لارج اكس 2 اكس ده اللارج بتاعها ده اللارج يجيب اكس لارج مرتاح عايز اقول لكم مقاسه مرتاح قوي على 135 جنيه تمام في حاجه زي كده اوفر سايز ساده دي اوفر سايز ساده أيوة. بص اللي هي بتاعتها حلوه قوي عامله كام دي برضه اللي هي المنسره يا جماعه ب 85 جنيه الاوفر سايز المنسر تمام
تسلم ايديك 85 حاجه زي كده قطن يا جماعه. وده ال 2 اكس بصي جبت 3 أيوه. مرتاح مقاسه حلو قوي. لارج اكس 2 تمام. وعامله كام؟ عامله 110 110 شغل اللوكس يا جماعه لحد 2 اكس. تسلم ايدك. دي حاجه مصنع باريس بتاعنا زي كده. ده شغل استرس برده مصنع باريس. ايوه. والاسترس ده استحاله يحصل له اي حاجه. دي عامله 110 يا جماعه. دي معانا على 110 لوكسيات. تسلم ايدك. ودي اصغر مقاس فيها يعني في لسه مقاسين اكبر. حاجه زي كده 3 4 5 تمام بيك سايز اهو يا أيوه. جماعه. ده أول مقاس فيها. أول مقاس فيها. كام معانا؟ عاملة 135 جنيه. 135 جنيه لحد 5 إكس يا جماعة. ودي أوطال لوكس برضو مش شعبي. حاجة زي كده سوفت برضو. دي سوفت برضو عاملة أيوة. كام؟ 135 جنيه. دي الخمس سوفت على 135 جنيه الشغل الشبابي تمام. في بواقي تصدير زي كده يا جماعة. بواقي تصدير وعايز أقول لك خامتها تحفة. أيوه. في ناس خدوا منها وشكروا فيها قوي. دي اكس 2 اكس. دي لحد 2 اكس. ومقاسها كبير اللارج يجيب 3 اكس اصلا. دي عامله 100 جنيه. دي معانا على 100 جنيه تلبس بيك سايز على 100 جنيه. دي قطن خالص يا جماعه. تمام قطن. دي بيك قطن يا جماعه طريه قوي. في حاجه زي كده برضو دي مقاس واحد. تمام دي الخامه الفتافيت. دي عامله 75 جنيه. دي معانا على 75 جنيه رزق حبايبي يا جماعه. 75 جنيه. دي حاجه زي كده يا جماعه. دي طبع وش وظهر. كام دي يا استاذ محمود؟ الاصليه بقى يا جماعه. كام معانا؟ دي عامله 110. 110 طبع وش وظهر زي ما انتم شايفين شبابي قمر. تسلم ايدك تمام. بالوانها برده كلها موجوده. كلها متاحه. يعني اي موديل بتشوفوه الوانه كلها متاحه. كلها متاحه. في مقاسات خاصه زي كده. ده مقاسات خاصه. بصوا كده معانا. يا جماعه. عامل كام معانا ده؟ 85 جنيه. مقاسات خاصه قطن ب 85 جنيه. حلو قوي. تسلم ايدك تمام. طب ولادي؟ فيهم كده؟ فيهم صان. ده قميص رجالي يا جماعه ده لحد 3 اكس. وعامل كام معانا؟ عامل 160 جنيه. ب 160 جنيه لحد 3 اكس. عامل 150 جنيه. تمام حلو قوي ال 3 اكس. طب واللي فوق ده كام يا استاذ محمود؟ ده عامل 180 جنيه. ده سوفت يا جماعه. ده سوفت عامل معانا 180 لحد كام اكس؟ لحد 3 اكس. لحد 3 اكس على 180 جنيه اللي انتم شايفينه ده. تمام تسلم ايديك. بصوا كده معانا. برضه اولاد زي كده يا جماعه. اولاد لوكس. ده عامل 55 جنيه. ده معانا ب 55 جنيه النهارده. لوكس الاطفال. تسلم ايدك. حاجة زي كده مصنع باريس. ده مصنع باريس برضو. عامل 85 جنيه. 85 جنيه الاطفالي ده لحد المحيرات. على 85 جنيه. 85 جنيه. تمام. في لوكسيات زي كده يا جماعة ده عامل 95 جنيه. اي تيشيرت لوكس من دول محيرات ب 95 جنيه. نفس الخامات بتاع الرجالي. تمام هي خامة الرجالي يا جماعة. تسلم ايدك تمام. بصوا معانا البرمودا برضه يا جماعه. البحر يا جماعه عشان الدنيا تقول لك انا عايز برمودا مش عايز شورت. دي ووتر بروف برمودا يا أيوة. جماعه عامل كام؟ ده عامل 75 جنيه. والمقاسات؟ لحد 3 اكس. لحد 3 اكس ب 75 جنيه يا جماعه برمودا صفر. كل الوانه حلو قوي ده جديد برضه معانا. الوانه كلها متاحه. في بولو بواقي تصدير زي كده برضه. بولو بولو بواقي تصدير. كام معانا؟ ده عامل 100 جنيه. ده ب 100 جنيه بواقي تصدير يا جماعه البولو برضه من لحد 3 اكس. لحد 3 اكس. وده اصغر مقاس فيه ولا ايه؟ ده اصغر مقاس يا جماعه يجيب 2 اكس اصلا. ايوه تمام. تسلم ايدك. زي كده برضو عامله 75 جنيه فتافيت. دي النهارده فتافيت على 75 جنيه. جنيه رزق اللي يلحق النهارده يا مسهل الاسعار بتعلى وهو عنده بينزل. فانتوا بتاخدوا لسه بنفس اسعار زمان. عايز اقول لكم في تشكيل حلو جدا موجود ما شاء الله اللهم بارك. ما تبخلوش علينا بلايك وشير ودعوه حلوه في التعليق. شورت البحر زي كده يا جماعه. شورت البحر كام معانا؟ يا جماعه ده ب 55 جنيه. ده ب 55 جنيه لحد كام اكس؟ 55 جنيه لحد 4 اكس. لحد 4 اكس يا جماعه ب 55 جنيه. حلو قوي تسلم ايديك. في منه الساده وفي منه المشجر. في الساده والمشجر. المشجر بتاعه يا جماعه لحد 5 اكس برضه؟ لحد 5 اكس. ب 5 وكام؟ 55 جنيه. 55 لحد 5 اكس يا جماعه. أيوه. تسلم ايدك تمام. حاجه زي كده يا جماعه ده عامل 35 جنيه. ده النهارده ده وان سايز؟ ب 35 جنيه يا جماعه. شورت البحر ب 35 جنيه. تسلم ايدك. اسعار زمان حلو يا جماعه زي ما هي. لسه زي ما احنا بنبيع باسعار زمان. عايز اقول لكم الاوضه دي كلها شراويل. وعايز اقول بس ان في تشكيله تيشيرتات ما جبناهاش. في تيشيرتات كتير ما جاتش يا جماعه. والشورت البنطكور الصغير ده كان معانا النهارده. بصوا بادئين اسعارنا النهارده اهو زي ما انتم شايفين ده اطفالي على 15 جنيه. 15 جنيه. تمام. في ايه تاني معانا؟ في شراويل زي كده. بصوا الشراويل انا هاجي لكم بس يا مادي عشان الاضاءه. بصوا الشراويل معانا. تشكيل الشراويل اقطام بقى وشغل عالي قوي النهارده. زي كده يا جماعه 55 جنيه. بصوا الشروال ده ب 55 جنيه لحد 2 اكس. برده زي كده 55 جنيه. بصوا لنا كده اي شروال من دول ب 55 جنيه. حاجه زي كده حلو قوي. 55 جنيه. بصوا الجمال اللي جاي ده برده كل ده ب 55 جنيه يا جماعه. حاجه زي كده برده 55 جنيه. بصوا النبيتي ده اللي تحفه ب 55 جنيه حلو قوي. تسلم ايديك. برده 55 جنيه. اي شروال من دول ب 55 لحد 3 اكس. حاجه زي كده برده 55 جنيه. كل ده على 55 رزق اللي يلحق يا جماعه والله. حلو قوي. برده في منه الساده يا جماعه برده 55 جنيه. بصوا كده ده الساده برده على 55 جنيه. 55 جنيه. تسلم ايديك. كل ده شغل مصنع. 55 جنيه. حتى الكاروه؟ ايوه الكاروه. الكاروه ده برده ب 55 جنيه يا جماعه. تسلم ايديك تمام. كده شتوي برده يا جماعه ب 55 جنيه. ده تقيل شتوي على 55 جنيه. 55 جنيه.
حاجه زي كده برضو 55 جنيه. بصوا ده برضو معانا على 55 جنيه. كل المجلدات يا جماعه 55 جنيه. اي شروال من دول ب 55 لحد 3 لحد 2 اكس. ايوه يلبس 2 اكس. معانا برضو الشغل اللوكسيات موجود. لوكسيات. بصوا معانا ده شغل لوكس. لارج اكس لارج 2 اكس. تمام. عامل 90 جنيه. ده ب 90 جنيه لحد 2 اكس. حاجه زي كده منهم مايك برضو يا جماعه اهو. كل ده لحد 2 اكس؟ اه. كل ده ب 90 جنيه يا جماعه لحد 2 اكس شغل لوكس. 90 جنيه. تمام. وعايز اقول بس ان كل حاجه على قد سعرها يعني كل ما السعر بيعلى الخامه بتحلو طبعا يعني. حاجه زي كده برضه. بصوا كده. 90 جنيه يا جماعه. ده ب 90 جنيه برضه تسلم ايديك. مش معنى تمام مقاسات لحد 2 ولا 3؟ لحد 2 اكس. مش معنى ان ده 55 وحش، لا والله خامته حلوه برضه بس على قد ثمنه. تمام؟ في بقى غطس زي كده. في غطس زي كده برضه. ده غطس مستورد يا جماعه. تمام حلو قوي. 145 جنيه. ده غطس مستورد ب 145 لحد 3 اكس. ده موديل برضه غطس منه برضه عامل 145. كل ده ال 3 اكس ب 145 جنيه غطس مستورد. 145 جنيه. تمام. ده موديل تاني برضه من الغطس يا جماعه. كل ده ب 145 زي ما انتم شايفين رزق الحبايب. الغطس المصري برضه يا جماعه ب 125 جنيه اهو. بصوا ده الغطس المصري على 125 لحد كام اكس يا استاذ محمود؟ لحد 2 اكس. لحد 2 اكس 125. تمام حلو قوي. واللي جاي ده تحفه زي كده برده عامله 145 جنيه. ده غطس برده يا جماعه على 145 جنيه لحد 3 اكس. ايوه لحد 2 اكس. لحد 2 اكس تمام. تسلم ايدك. بصوا في معانا الاقطام برده. ده قطن يا جماعه لوكسيات. دي اقطان لوكس لحد 4 اكس. عامل كام لحد 4 اكس؟ 125 جنيه. ب 125 لحد 4 اكس اقطان يا جماعه. حلو قوي تسلم ايدك. في معانا برضو شراويل اطفال. ايوه كانت عامله كام معانا برضو عشان نبقى عارفين. زي كده يا جماعه. ده شروال اولادي. لا تجي لنا بس اجي لك انا كده يا استاذ محمود عشان الاضاءه اعذرونا. ده شروال اطفالي على 45 جنيه. 45 جنيه. تمام حلو قوي. مقاسات برضو. مقاسات اه. تمام. حاجه زي كده برضو 45 جنيه. بصوا ده شروال برضو يا جماعه شروال اطفال على 45 جنيه. 45 تسلم ايديك. تمام. 8 10 12 14. لحد مقاس 14. 45 جنيه. تسلم ايديك. في ايه تاني معانا؟ في مقاسات كبيره زي كده يا جماعه. في مقاسات اكبر شويه. ده مصنعنا يا جماعه. تمام. ده عامل 55 جنيه. ده ب 55 جنيه يجيب 12 سنه. ايوه حلو قوي. ب 55 يجيب 10 12 سنه. أوه. على حسب الجسم برضو. طول ما انتم ماشيين كده بتلاقوا ما شاء الله اللهم بارك شغل. اي بجامه من دول عرايسي عامله 85 جنيه. يعني اي بجامه من دول عامله معانا 85 جنيه وان سايز اللي هي تلبس ايه 80. في برمودا زي كده يا جماعه قطن خالص. برمودا قطن خالص. لارج اكس 2 3. تمام. عامل 70 جنيه. ده ب 70 جنيه لحد 3 اكس ب 70 جنيه. 70 جنيه. تمام. في شيرات قطن زي كده يا جماعه لحد 5 اكس. ده لحد 5 اكس. 45 جنيه. 45 لحد 5 اكس. 45 جنيه. حلو قوي تسلم ايديك. حاجه زي كده عامله 55 جنيه لحد 6 اكس. بصوا كده معانا ده ال 6 اكس عامل معانا 55 جنيه لحد 6 اكس. برضه بالوان ونقاشات منه كتير. دي اقطان كلها يا جماعه. أيوة. كل ده شغل الميلتون القطن. عايز اقول لكم في تشكيل الترنجات برضه. طب الاطفال نخلصها الاول. ماشي معانا ترنجات اطفال قبل ما نمشي. في ترنج اولاد زي كده يا جماعه. ده ترنج كامل يا جماعه مش تيشيرت. عامل كام؟ ترنج كامل عامل 125 جنيه. 125 ترنج كامل. 6 8 10. 6 8 10 يعني لبس 8 سنين. 125 جنيه. تمام. حاجه زي كده لحد مقاس 12. ده ترنج برضو لحد مقاس. أيوة. 12. 125 جنيه. 125 لحد مقاس 12. ايوه اللي هو هيجيب ايه 9 10 سنين. اه في حاجه زي كده 85 جنيه. ده معانا برضو ب 85 جنيه. 85 جنيه مقاس 8 قوي. 10. ده ترنج كامل ب 85 جنيه. المحيرات بتاعته عامله 95. تمام حلو قوي. اللونين في بعض ده برضو تحفه. في حاجه زي كده محيرات 12 14 16. تمام. ده عامل 110. ده ترنج محيرات على 110. 110. تسلم ايدك. وشايفه ترنجات اه الترنج ده حلو قوي انا واخده منه المكه يا جماعه. يا جماعه غطس. حلو جدا. ده عامل 100 جنيه. ده ب 100 جنيه. اه مقاس 4 والله العظيم تحفه. وفي الخروج تقدري اندر شيرت وتفتحي الجاك بيبقى حلو قوي في اللبس. ده عامل 100 جنيه. 100 جنيه تمام. في حاجه زي كده يا جماعه شغل القاسم. ده القاسم. اه كام معانا القاسم؟ 6 8 10 عامل 125 جنيه. 125 جنيه القاسم يا جماعه. أيوة. دي كل دي ترنجات. القاسم يا جماعه اهو. كل ده معانا على 100 كام؟ 125 جنيه. 125 جنيه الترنج يا جماعه. ايوه تمام تسلم ايدك. تشكيل ما شاء الله حلو قوي. ده ثلاث قطع يا جماعه. ده يعتبر خروج. اه. لانه سوفت اصلا. خمس سوفت يا جماعه. اه خمس سوفت خروج يا جماعه. مقاس 6 8 10 12 14. تمام. عامل 150 جنيه. ده ترنج سوفت خروج على 125 جنيه. 150. 150 سوري. 150 جنيه ترنج ثلاث قطع. كل الوان. مقاساته لحد كام؟ لحد مقاس 14. 14 تمام. حاجه سوفت زي كده. ده ده خروج رسمي يا جماعه برضه. ده حلو قوي. سوفت. حلو قوي ده. ده طقم خروج يا استاذ محمود. طقم خروج تيشيرت قطن وبنطلون سوفت. بصوا كده معانا عامل كام معانا؟ عامل 170 جنيه. ده طقم خروج يا جماعه ب 170 جنيه. حلو قوي ده. تسلم ايديك. في مقاساته برضو. ده برضو معانا. 6 8 10. تمام. عامل 125 جنيه. 125 جنيه لحد مقاس 10. 125 جنيه. كل دي ترنجات كامله. كل اللي انتم شايفينه ده تشكيل ترنجات كامله يا جماعه للاطفالي. في ترنجات بقى القاسم يا جماعه. القاسم. مقاس اكس لارج 2 اكس 3 اكس. لحد 3 اكس. اه 290 جنيه. 290 لحد 3 اكس. اه ده موديل منهم. تمام. وده موديل تاني برضو شغل القاسم.
كل ده القاسم يا جماعه، لحد 3 اكس 290 كل ده لحد 3 اكس ب 290 جنيه، وكل موديل بالوانه عشان بس تبقى العادي. بصوا كده برضو لحد 3 اكس ب 290 جنيه بالوانه تمام. ده موديل تاني من القاسم برضو اهو، ده القاسم برضو 290 جنيه، كل ده معانا على 290 جنيه تمام. والترنج القمر البناتي ده كام معانا؟ ده عامل 120 جنيه، ده ب 120 جنيه، ده سبورت كده يا جماعه حلو قوي. القاسم برضو يا جماعه اهو، كل ده معانا على 290 لحد 3 اكس ب 290 لحد 3 اكس ترنج رجالي كامل موجود، كل الالوان متاحه، الوان كلها متاحه، الوانه كلها موجوده يا جماعه. زي كده برضو القاسم اه، ده الراوند الحوض اه لحد 3 اكس برضو لحد 3 اكس ب 290، لانه الجامبو 4 5 6 عامل 320، يعني الجامبو لحد 6 اكس ب 320 منها الجامبو بتاعها تمام. كل موديل شفتوه في منه بس بيختلف في السعر، الجامبو عن العادي تمام. زي كده بنطلون سوفت وتيشيرت، ده بنطلون سوفت بتيشيرت برضه، ده طقم خروج برضه يا جماعه، ده طقم خروج عامل كام معانا؟ عامل 240 جنيه، ده النهارده ب 240 جنيه طقم خروج كامل، لارج اكس لارج 2 اكس لحد 2 اكس، تسلم 240 جنيه تمام. برضه الوانه كلها متاحه يا جماعه، مش اللون اللي انتوا بتشوفوه بس، لا كل الالوان متاحه. لارج اكس 2 كام معانا لحد 2 اكس؟ ده عامل 200 جنيه، ده ب 200 جنيه لحد 2 اكس 200 جنيه تمام. في حاجه زي كده برضه عامله 200 جنيه، ده برضه لحد 2 اكس عامل معانا 200 جنيه رجالي، تسلم ايدك. في حاجه زي كده برضه عامله 200 جنيه، ده برضه معانا لحد 2 اكس ب 200 جنيه 200 جنيه تمام، حلو قوي. وقطعه تشكلت... زي قطعه، وده برضه كل ده 200 ولا ايه؟ كل ده 200، يعني اي ترنج رجالي من دول عامل معانا 200 جنيه تمام، تسلم ايدك. في جلاليب زي كده يا جماعه، في زونات، في زونات اللي هي النص دي اه 65 جنيه، 65 جنيه اي عبايه حريمي من دول، والقطيفه كلها 100 جنيه، والقطيفه عامل لنا عرض جنيه. على 100 جنيه معانا برضو دفايات ولا شورت ولا بنطلون حريمي؟ كله موجود، كله موجود. اسعارنا ايه طيب؟ في بنطلون حريمي النهارده جه، لسه جاي النهارده يا جماعه، جامبو جامبو يعني، ده جامبو جامبو هنشوفه برضو معانا. اه حلو قوي ده برضو، كان معانا النهارده؟ ده عامل 35 جنيه، ده النهارده ب 35 جنيه، استنوا ما اشوف لكم القماشه بس. اه ده خفيف قوي، ده حلو قوي، ده معانا النهارده ب 35 جنيه. جنيه تمام، جاي منه البرموده ولا لا؟ العادي ب 30 جنيه، العادي ب 30 اه، وده ب 35، ده 35 حلو جدا. البرموده برضو بتاعه، البرموده الجامبو برضو، البرموده الجامبو والعادي، الجامبو والعادي ايوه. ده بنطلون، ده بنطلون برضو يا جماعه، في منه البرموده الجامبو، في منه الغوامق والفواتح يا جماعه برضو. ده اه ده البرموده يا جماعه الجامبو، كان معانا النهارده 25 جنيه، ده ب 25 جنيه البرموده الجامبو على 25 جنيه، قطعه زي دسته تمام، اللي هياخد حته واحد. زي اللي هياخد دسته كامله على بعضها واحد. تمام، تسلم ايديك. في كشميات زي كده يا جماعه حماله، والكش الحماله ده بكام؟ ده عامل 30 جنيه، ده النهارده ب 30 جنيه. طب والله طويل وحلو مش قصير. في حاجه زي كده روب ثلاث قطع تمام، عامل 85 جنيه، 85 جنيه هوت شورت بالطب بالروب ثلاث قطع. بيجامه زي كده شورت تمام، عامله 45 جنيه، ب 45 جنيه بيجامه شورت يا جماعه، اي عبايه في زون 65 جنيه، اي عبايه في زون على 65 جنيه تمام. معانا برضو اسمه الوميديم يا جماعه، اللي هو محيرات اول الشبابي ايوه، عامل كام معانا؟ ده عامل 180 جنيه، ده ب 180، ده سمول وميديم، في موديلات منه يا استاذ محمود اه، موديلات موجوده اه تمام، تسلم ايدك. 180 جنيه، تعبتك معايا يا استاذ محمود، شكرا جدا على الفيديو ده. النهارده كنا عند يا مسهل، العنوان بالتفصيل هينزل لكم الصور حالا، هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق، وارقام للتواصل بنفتح طول ايام الاسبوع واجازه الحد أيوة. من 9 الصبح ل 9 بالليل أيوة. صح كده، وعندنا أيوة. شحن للجمله والكميات اقل حاجه 12 قطعه مشكلين أيوة. من المكان، انا بس بحاول اديكم كل التفاصيل. داخل القاهره لا، داخل القاهره والجيزه لا أوه. انما محافظات تمام معاك يشحن لكم حلو جدا. شفنا معانا موديلات كتير، اسعارنا النهارده كقطعه زي 1000 قطعه، احنا النهارده كنا يعتبر في قلب المصنع. بحبكم في الله، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان، احنا واقفين فين؟ قدام مول سيبس في شارع الجيش، والمكتب اللي صورنا فيه موجود في الحاره اللي جنب مول سيبس على طول دي. هنوصل ازاي اصلا عند مول سيبس؟ احنا واقفين في شارع الجيش في العتبه، واللي هعمل لكم عليه زوم دلوقتي ده كوبري الازهر. انتوا تنزلوا محطه مترو العتبه، هتركبوا مترو من اي مكان وتنزلوا محطه مترو العتبه وتسالوا على اول شارع الجيش، هتلاقوا كوبري الازهر اللي انتوا شايفينه ده، تفضلوا ماشيين على طول. ولو جايين بميكروباص كمان قولوا عايزين ننزل في العتبه عند شارع الجيش، هينزلكم برده تحت كوبري الازهر اللي عملت لكم عليه زوم دلوقتي. هتفضلوا ماشيين كده وهتلاقوا مول سيبس قدامكم، ولو سالتوا عليه كمان كتير قوي مشهور وكتير قوي هيعرفوكم مكانه. يعني هنفضل ماشيين كده، هنخش من جنب مول سيبس على طول. الحاره دي اسمها حاره دسوقي، على اولها محل المربع تو الذهبي وكمان الطاووس. هنخش بقى في الحاره دي زي ما انتم شايفين، وهنفضل ماشيين كده لحد نمله مول. مول النمله ده مشهور جدا في الشارع ده برضو، الشارع ده هتلاقوا فيه محلات كتير برضو جمله، وفي محلات بتدي قطاعي بس اغلبه جمله. هنفضل مكملين زي ما انتم شايفين كده لحد ما نوصل عند المكتب اللي احنا صورنا فيه النهارده. اوريكم برضو علامات مميزه، هيقابلنا 3 لاين ده على شمالنا كده على يميننا،
هنفضل مكملين بعد 3 لاين زي ما انتم شايفين كده. هنلاقي كمان ده نملة مول اللي انا هعمل لكم عليه. بصوا ده نملة مول، ده اول يافطة ليه، وفي تاني يافطة دي اللي احنا هنخش قدامها على طول. بصوا دي تاني يافطة لنملة مول برضو زي ما انتم شايفين كده. وهنا كمان هتلاقوا محل سندس بتاع الاطفال، ده عملنا منه جولة حلوة جدا. هنخش على طول باب العمارة اللي بعد محل سندس على طول، اللي هي على اولها كمان علي حسن رجالي كاجوال. بصوا بديكوا علامات كمان، هتلاقوا اليافطة دي فوق على اول العمارة. احنا هنطلع للدور الثالث، مكتب يا مسهل لملابس الرجالي، والعمارة دي برضو فيها ولاد رزق بتاع الكاجوال، عملنا منه جولات حلوة جدا واسعاره حلوة قوي، بيدي جملة وقطاعي برضو. قابلنا كده مكتب اسرار واحنا طالعين. بصوا هنلاقي اليافطة كمان بتاعت مكتب يا مسهل، هنكمل مع بعض زي ما انتم شايفين كده. هنطلع هنا هنلاقي ولاد رزق اللي هو المكتب اللي فوق اولاد رزق على طول. بصوا كل الشغل ده تبعه طبعا، هو عنده رياضي وبيتي واولادي رجالي، شغل بحر وشغل خروج، كل حاجه موجوده ما شاء الله عنده، وكميات كمان للجمله. يعني هتلاقوا كل، احنا ما جبناش 10% من كميه الموديلات ما شاء الله اللهم بارك الموجوده في المكان. وفي شحن لكل المحافظات، وفي داخل القاهره كمان. للاسف ما فيش تليجرام، انا حاولت اسال لكم ما عندوش تليجرام للاسف، المعامله على الواتس على الرقم الظاهر عندكم طول عرض الفيديو على الشاشه. ما تنسونيش في اللايك، واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.